تخيل معايا دابا مثلا هذه هي الرابحه، هذه الرابحة اللي غادا تجيب الربح. رابحه دريه صغيرة اللي باقا صغيرة والعيبات وكذا وهذه، وباقا في ذاك العمر ديال الطيش وديال الشباب وديال التخربيق وكذا وهذه. رابحه فاش غادي توصل 18 عام 19 عام غادا دير واحد الغلط اللي هو شنو؟ هو غتبع واحد الحياة اللي كتبان ليها هي اللي مزيانه وهي اللي حقيقية، وغادا تخلي الحياة ديالها وداكشي اللي باغيين والديها وكذا وهذه، على اساس انه داكشي اللي باغيين والديها راه تخربيق وراه غير رجعية ووالديها قدام وكذا وهذا. ولكن في الاخر كتكتشف السر ديال انه راه كانت غا كتخور، وبلي راه والديها كانوا باغيين ليها غير الخير، وبلي راه غير لصقات فيها الدودة اللي كتلصق في اغلب القاصرات اللي خلاتها تتبع ديك الحياة ديال ستوريات وكذا وهذه والعباد المظاهر وكذا وهذه. ركزات بزاف على ايفون جديد وكسوه وستوريات ويشوفوها الناس، وتكون هي التيتيزه ديال القسم والتيتيزه ديال المدرسة، وتبان هي لا مقوده في كاع البنات وكذا وهذه. ولكن اكتشفت في الاخر بلي داكشي راه خاري، واكتشفت الحقيقة المؤلمة اللي هي السبب اللي خلاني ندير هذا الفيديو، هي انه نسات بانه الوحيد اللي خصها تبان قوده قدامهم هما والديها اللي باغي ليها الخير وباغي ليها تنجح في الحياة. الوحيد اللي خاص تكون مقود في عينه هو الوالد ديالك والوالدة ديالك. وهذه هي القيمة اللي غنستخلصوها من هذا الفيديو هذا، وهذا هو اللي عبر عليه سموليكس في هذا ال track ديال قلبي اللي غنديروا عليه reaction دابا، وغنحاولوا نحللوا ال lyrics، واخا ال lyrics صراحة باينين، ولكن المهم ال reaction على طريقتي وصافي. فقبل ما نبدا الفيديو ما تنساش معك داك ال like، abonner، دير commentaire باش ندوزو في الفيديوهات الجايين بحال الفيديوهات اللي فاتوا. هاد الناس هادو كومونطاو، كنوجه لهم تحية من هنا، وبلا ما نتعطلوا عليكم في المقدمة ندخلوا في الفيديو. okay الدراري، ها حنا دابا غنرياكتيو على ال track، ولكن غير باش نتفاهموا قبل ما يبدا ال track وكذا وندخلوا في هذا العالم هذا ديال الكليب وال lyrics وهذا الحماق. ما نقول لكم الدراري بانه راه غاسمحوا لي راه ما نقدرش نبقى طالق ال disque بزاف، حيتاش غيضربوا ديال امي ب copyright عليها. غنبقى نستوبي كل 5 ثواني، فهمتي، نشوفوا كل سطر نحللوه. حتى انا راه فهمتي راه يلا شي تاني مرة ولا ثالث مرة هادي غنسمع ال track، باقي ما فاهمش lyrics بزاف، حتى انا غنحاول نفهم معكم. يلا بسم الله نبداو. okay هنا فهمتي العالم بدا كيبان ليا مزيان، الكيكه واللعيبات بحال مخدومة بالذكاء الصناعي ولا ما عرفتش هادشي هذا، وبريكه بعدا هنا شكون كيكمي. okay هادي غالبا غتكون هي رابحه. هذا هو الوالد ديال رابحه، فهمتي، اللي باغي ليها الخير والعيبات. هو بدا كيتبرقق علينا عاوتاني هنايا، فهمتي، ضروري يخدم شوية ديال التبرقيق، فهمتي، المغاربة هما هادو ما عندك ما دير. اختي صغيرة ما لقاش كيدوي، ما لقاش اللي يفهم، ما عرفاش كيدير، بغات هنا فهمتي غالبا باقي يلا كيدير لك التمهيد ديال القصة ديال رابحه. فاش كيدير بغات تبان بحال البنات اللي ما وصلت، حسيت براسك كبرت يمكن ولات كتبغي، كتشوف راسها وسط المراية تقول بزاف اللي خصني سوا باش نبدل نستنى حتى نهار العيد. okay هنا كيدوي على فهمتي ديك الفترة ديال المراهقة واللعيبات فاش كيبداو يتزادوا الهرمونات وكيبداو بنادم كيشم ريحه زغبيطان واللعيبات كيبدا فهمتي كيفاش، راك فاهمني. التليفون مزيان، ايفون جديد، خصني نقرا برا البلاد، نشري نسوق حديد، خصني نخرج مع ال clique ونبان نفس ال niveau، نبان كنشعل نبان. هنا عاوتاني كيدوي على انه بزاف ديال البنات، وماشي غير البنات، بزاف ديال حتى الدراري راه فيهم هاد ولات فيهم هاد اللعيبات هادو. بزاف ديال الناس دابا كيبغيو يبانوا بحال غاديين en parallèle مع ال niveau ديال الناس وحدين اخرين، واخا هو كتلقاه مقود على ديال مو ما في جيبو تا درهم، ولكن كيبغي يبان زعما ويتساطح مع واحد، فهمتي، باه مدير شركة ولا شي قلوه بحال هكا ولا يبان. كنبري فاش ندير ستوريات انا نبان ديما فرحانة، ما خصني حتى شي حاجة غير نبان غارقة في الخير. وانا هنا عاوتاني كيدوي على هذوك الدريات اللي كيبقاو فهمتي كيبغيو يديروا ستوريات يبانوا بانهم راه عايشين الحياة وهما ما عايشين حتى قلوه، هي راه الحياة اللي عايشاهم ماشي هما اللي عايشين الحياة. غارقة في بيتي نشوف العالم فيه على ما كيعدلش على موكري، واش انا victime كيفاش الناس غيبغيوني، كيفاش مستقبلي غدا غيكون غير. fake news كاينه في ال TV، fake life كاينه في ال social دايما. okay ال refrain راه كيبدا بجوج سطور اللي ناضيين، السطر الاول ديال ال refrain ناضي، fake news في التلفازه، fake life كاينه في ال social دايما. هذا زعما راه سطر ناضي، زعما سموليكس راه ديما فهمتي كيتحفنا بهاد السطورات ديالو، فهمتي راه كتحس ملي كتصنت التراكات ديال سموليكس. راه كتحس بان كل سطر محطوط في بلاصتو. وحتى دابا راه غير كنمثل عليكم بان راه فاهم الراب، وانا راه ما فاهم حتى قلوه. Fake money فوق من ال piscine، fake likes، millions فوق من ال memes. لا، عاوتاني التشبيهات وال métaphores وداكشي باش نبان عليكم بلي راه فاهم في التكنيك ديال الراب، وانا ما فاهم حتى قلوه كالعاده. Fake love ملي تبغيني، fake night، fake peace و freedom، fake dreams غمضوا لك عينيك، fake lies اللي كيضربوك بيه. Fake news كاينه في ال TV، fake life كاينه في ال social دايما. Fake money فوق من ال piscine، fake likes، millions فوق من ال memes. تقدر تلقى fake news في التلفازه، وتقدر تلقى fake news في ال social media وكذا واللعيبات. تقدر تلقى بنادم عايش واحد الحياه، كيبغي يوريك واحد الحياة بلي زعما راه هو عايش ديك الحياه، وهو ما عايش حتى قلوه. كيفطر بالزيت ولا كيبجغ شي خريه في الطواليت حيت ما بغاش تدوز ليه بالماء، هو كيخرج يمثل عليك بلي راه كياكل الكافيار واللعيبات وكذا. Fake، fake، fake love ملي تبغيني، fake night، fake dream غمضوا لك عينيك، fake، fake. Okay، هنا كنشوفوا ان بات رابحه دخل الكوزينة ورابحه ما كايناش في الكوزينه. اذا هذا معنى عميق في الكليب، باش نبان انا زعما فهمتي، باش نبان كنحلل الكليبات. Fake love ملي تبغيني، fake night، fake dream غمضوا لك عينيك، عينيك. سالي كل خير ان شاء الله. فيها هو سموليكس كيبان هنايا، قال لك في هاد السطر هذا ان شاء الله نشوفك ديما فرحانة واللعيبات وكذا وهادي. غيدخل دابا، غيدخل غيعبر على واحد الفكرة اخرى. ديما فرحانة وكاع اللي تمنيتي يجي بين يديك سرعة من الزمن. عندك الحق تبغي الحب، الحق تبغي الحياه، الحق تكوني حره، الحق تعيشي مزاج. انتي ما محتاجاش الناس، انتي راسك اللي محتاجاه. هنا كيبدا يوصل ال message ديال انه ما خصكش تركزي على الناس وعلى الحب ديال الناس وعلى سميتو، خصك تركزي على راسك والطريق ديالك ووالديك اللي كيتسناو منك شي حاجة اللي مزيان. محتاجه تخمي في الطريق ديالك فين هي جات، محتاجه تشوفي بواك كي كيموت عليك من الداخل، اللي عنده كيحطو باقي مرتاح واخا تشاف. تبقايش تشكاي بالظروف هي ديما السبب، الحيط ديال الراحة هذاك الحيط ديال الفشل، الطريق ديال اللي هذا message ناضي من سموليكس، قال لك الحيط ديال الراحة هذاك الحيط ديال الفشل. اذا باش كتفهم هاد السطر هذا كتعرف بانه اي بلاصة في الحياة اللي كتكون مرتاح فيها ولاقي راحتك واللعيبات، عارف بانك راه قوتي السوايع، وهذيك البلاصة خصك تغادرها بالزربه، حيت هذيك البلاصة فاش كترتاح راه هي البلاصة اللي مقوده عليها وهي اللي غادا تخرج عليك. هو برد الطريق ديال الانانيه، الطريق ديال الشر، ديال الفساد. هنا كيقول لك اللي بغاوها سهله، هذيك الطريق ديال الانانية والشر والفساد. زعما كيدوي هنا، كنظن بانه ال message كيقيس الدريات بزاف، حيت الدريات اللي كيمشيو في ديك الطريق ديال السهلة والانانيه والفساد وكذا. الفساد راكم عارفين شنو، راكم عارفين انا نوع من الفساد. واقع فيه ال risque حتى الابد، كل stage بوحدو، كل باب كيتحل بثمانه. ال risque كاين في la vie حتى الابد، فحد ما كنتي في الدنيا راك غادي تكون عايش في ال risque، ما عمرك غادي توصل داك ال niveau ديال انا مرتاح 100%، واخا يكون عندك القصوره والفيلات، ولكن داك الشيء كامل يقدر يمشي ليك طرفة عين، فهمتي؟ يقدر يكون عندك واحد الولد فهمتي مبلي بالقمر وكذا، ويقمر لك فوان اخبيت ويقمر لك بالثروه ديالك كامله، وفي الاخر تمشي ولعيبات، فهمتي؟ راه ميساجات اصاحبي. فيه الشوك راه قلي فيه الجوع، تمارة اللي كتخلص قلبي عليها فين تكون. Fake news كاينه في ال TV، fake life كاينه في ال social، fake money فوق من ال piscine، fake likes، millions فوق من ال memes. Okay، هنا ال refrain كيتعاود. Fake love ملي تبغيني، fake night. Okay، هنا غالبا فهمتي رابحه فهمات الغلط ديالها واللعيبات، سمعت الهضرة ديال سموليكس ومشات عنقات باها وكذا، والحياة سعيدة والنهاية سعيدة في هذه القصة هذه، والكليب سالا. وغنحبس هنا قبل ما يضربوا ديال مي ب copyright.